صباح الخير، مساء الخير. رجعنا من ال event واجتمعنا نحن ثلاثة لحتى نعملكم فعالية. اجتماع العمالقة. فعالية شو؟ بدنا نلعب لعبة. تتذكر لما لعبنا انا ولين لعبة انا مو قصدي كذا انا قصدي كذا؟ okay، هلا نحن نعمل لكم مثال لحتى تتذكروها، بس هالمرة مصطفى مشارك معنا، ومصطفى اول مرة بيلعبها، حس رح يخبص كثير، بس يلا عادي. انا رح افوز هاي اللعبة كلها. اتحدى. تعالوا نجرب مثال. يلا. يلا سيارة، بلشي لين. أنا مو قصدي سيارة، أنا قصدي الحيوان اللي بنشبهه بالناس. هي مو قصدها اللي بتشبهه بالناس، هي قصدها الطيارة. صح صح. شو؟ سيارة طيارة. قندوز، هي شو قصدها؟ شو؟ شو الشيء اللي بنشبهه بالناس؟ الحيوان اللي بنشبهه. حيوان شبهه بالناس؟ شيء حلو يعني؟ بومة. أنا ربط سيارة. ربط سيارة يعني يعني اجيب حيوان اليف؟ لا مو أليف أليف، سيارة. قلت أليف. أليف. هي شو قالت لك؟ قالت لك الحيوان. طيب سيارة، سيارة حمارة. طيب okay. يلا عرفت، يلا يلا. okay المهم رح نلعب لكم لفة ونرجع لكم. يلا سيارة. مين قالت لك حمارة؟ كمل قول انا مو قصدي حمارة انا قصدي كذا. ايه انا مو قصدي حمارة، انا قصدي الطيارة. شو؟ بس لازم تقول شرح الكلمة مو الكلمة شرح الكلمة. okay، لين مو قصدي الحمارة، هي قصدها الطيارة مثلا فيها. قول قول انا مو قصدي حمارة انا قصدي كذا كذا. okay انا مو قصدي حمارة، انا قصدي طيارة. الله. شو؟ تعال انا وياكي. okay نشرح لك غير كلمة سيارة. بلشي. بطة، يلا بلشي. أنا مو قصدي بطة، أنا قصدي لما أكون بعيدة عن مكان بدي أسوي حركة لحتى أوصل المكان الثاني. نطة. أنا مو قصدي نطة، أنا قصدي الحيوان الأليف اللي بنربيه بالبيت. أنا مو قصدي قطة. هي قصدها الحيوان الأليف القطة. طيب صح، برافو. طيب إيه. يلا okay خلاص عرفت. أنا مو قصدي قطة، أنا قصدي okay so بدنا نشوف إذا عن جد مصطفى فهم ولا عم يكذب علينا. okay خلينا نكمل بس. يلا. okay أنا مو قصدي، okay أنا مو قصدي قطة، أنا قصدي الأكلة الحرة أو الشغلة الحارة اللي بنحطها فوق الأكل. هيك رح نمشي، ماشي؟ يلا دور. إيه. هي قصدها هي قصدها الاندومي الحار. شو صح؟ إيه. طب افهمك، نحن بدنا نمشي على القافية. هل كلمة قطة مثل اندومي حار؟ لا كلمتين اندومي حار كمان. okay انا بلعب، انا العب انا. يلا يلا okay يلا. انا بقى انت قصدك شطة، انا مو قصدي شطة، انا قصدي الشيء اللي بنحط فيه اغراضنا لما نطلع. انا مو قصدي شنطة، انا مو قصدي شنطة، انا قصدي شنطة. لا عن جد. شنطة. okay انا قصدي المكان اللي بكون واقف فيه القطار. محطة. انا مو قصدي محطة، انا قصدي الشاب لما يكون دلوع. طنطا. انا مو قصدي طنطا، انا قصدي خبطة. طب قلي يا بدي يا زلمة بدنا يا خبطة، هذا الحيط اللي بنخبط فيه. يلا خبطة. انا قصدي لما تفوت بشي شغلة هيك فجأة، شو بتكون هاي؟ خبطة. انا مو قصدي خبطة، انا قصدي ما بعرف اذا بتزبط ولا لا. انا قصدي لما نكون نقرر نعمل شي شغلة. طل استني، قرر نعمل شي شغلة. خبطة. ما بعرف اذا بتزبط ولا لا. هي مو قصدي شغلة، هي قصدها القمطة اللي بنحطها على الشعر. لك انت صح؟ انا معلم مو قصدي يا زلمة. قمطة، شنطة، قمطة. لك لا بس انا شو عم بحكي؟ لما نكون عم نقرر لشي. يا جماعة شو اللعبة الغريبة؟ خطة. لك انا مو قصدي خطة، انا قصدي لما ارقك باجري. شلوط؟ لبطة. لبطة. أنا مو قصدي لبطة، أنا قصدي okay يا جماعة مصطفى طبعا حضرت أول story الماضي فقعد ضحك. يلا okay عرفت عرفت يلا. okay أنا رح أبدأ. لا أنا بلش. يلا شو الكلمة؟ أول شيء أعطينا كلمة قبل ما تشرح. okay. كلمة نمشي على نمطها يعني. يلا okay. يلا. بوكس. لما كنت امبارح شمطت واحد هندي بوكس. بدنا نمشي على نمط. قول أنا مو قصدي بوكس، أنا قصدي واشرح كلمة ثانية غير بوكس. طيب بوكس، بس أنا مو قصدي بوكس، أنا قصدي لما هذاك الجحش وقع من جوا البير. وقع من جوا، وقع من جوا البير. يعني وقع جوا البير. يلا صعبة هاي. يا الله. اقسم بالله حاسس شو بضحك. شو؟ شو؟ احكي. لا ما مع نفسك، مو بقول انا. لازم يكون في له معنى؟ لا. okay خلص انا فايز يعني 1-0. 1-0 كمان بقول يعني. شو نقوم نحن ونخليه هو لحاله يحكي. طيب يلا خلص اخر مرة يلا. عن جد والله. طيب. طب تعال بلش انا، بلشي مصطفى عشان ياخذ وقت اكثر. okay كلمة box. بس انا مو كلمات English اكثر. انا مو قصدي box، انا قصدي بهذاك ترند تيك توك صابونة. دي لوكس. عن جد؟ لوكس. لوكس. okay لوكس، انا مو قصدي لوكس، انا قصدي السينما اللي كنا عم نحضر فيها. قصدك فوكس، بس مو فوكس، نحن شفنا ب reel. بس قلتها صح، اول شيء صح صح. okay يلا. انت ما قلت شيء لحد الان. okay انت بس جاوبت وهي واضحة ما بعد فوكس. بعدين انا هلا بقول انه انا مو قصدي فوكس. ايه انت قصدك وتشرح الكلمة، لا تقول الكلمة. okay يلا انت مو قصدك فوكس. انا قصدي السينما اللي شفناها امبارح. شو؟ reel. طب استني، انا مو قصدي فوكس، انا قصدي لما شو بتحط المي انت؟ انا مو قصدي فوكس، انا قصدي عشان امزح على لحظة. مصطفى انسحب من اللعبة، ما عم يعرف يلعب. انا مو قصدي فوكس، انا قصدي ذاك الكلب اللي بالانجليزي ببلش حرفه بحرف الدال. dogs. صح صح. يلا كملي. غلط. ليش؟ والله غلط. لا مش كنت بجاوب يعني. عن جد. يلا okay يلا فوكس، قولي لي يلا. يلا لين انت بتعرفي. فوكس؟ ايه. المشكلة صعب على شفتي؟ طب علي. طب okay ما قبله يعني. غير كلمة. يلا غير كلمة. عين؟ عين يلا. انا مو قصدي عين، انا قصدي المدينة اللي جنب ابو ظبي. العين صح. انا مو قصدي العين، انا قصدي بالمصر لما يقولوا وين. انت مو قصدك وين، انت قصدك لا الشغلة اللي بنشوف فيها. طب جاوب اول شيء على سؤالها. شو؟ جاوب يا قالت لك الكلمة بالمصري، معنى وين بالمصري؟ مو عارفة انا بقول انت جاوب. انت فين؟ صح. انا مو قصدي فين، انا قصدي فين؟ يلا بس ساعدني. طيب يعني شغله لعب ليه فين؟ انا مو قصدي فين، انا قصدي اغنية الشام الجديد. وين فاتي قلبي. لا هي لازم تقوليها ظابط. شو الكلمة؟ وين؟ وين؟ يلا. انا مو قصدي وين، انا مو قصدي وين، انا قصدي لما يكون شغلتين شو بكون في بالنص؟ هني بكونوا بين. ماني مش ظابط بس يعني. انا مو قصدي بين، انا قصدي السوبر ماركت بلبنان شو بيقولوا له؟ بقالة. سوبر ماركت باللبناني؟ باللبناني؟ اللي انا شو هيدا؟ دكان. من وين لدكان؟ وين دكان؟ مكدوس. بين دكان. بين. يا نون اخر شيء. المهم كله مسطل، يمكن انا متاخر الوقت. مع نفسك حبيبتي مسطل. تعال غير كلمة. على فكرة انا فايز. okay انا غير الكلمة. هي شو انت فايز؟ انا فايز. مصطفى اصلا مصطفى ولا حكم ولا شيء ولا عم يعرف يلعب. يلا يلا كلمة ثانية. يلا انت طلعينا. خليني اقول كلمة. مي. انا مو قصدي مي، انا قصدي اللي بيكون تحت الشجرة. فاي. انا مو قصدي فاي، انا قصدي لما ترتاحي من شيء شو بتقولي؟ خي. yes. انا مو قصدي خي، انا قصدي brother. انا قصدي معنى ثاني خي. انا مو قصدي خي، انا قصدي هذاك المكان اللي بيكون باب الحارة. شو بقى؟ حي. my God والله حلوة والله، ما شاء الله ما شاء الله. تستاهل تحية. المهم نكمل ان شاء الله. انا مو قصدي حي. شو غلط؟ انا قصدي الشيء ثاني، مثل انه مثل الضوء، هذا اللي بنقول لما نطلع على الضوء شو بنقول هذا شو؟ ضي. انا مو قصدي ضي، انا قصدي لما الواحد يستفرغ باللغة العربية شو بيقولوا له؟ الاستفراغ. شو قيء. قيء؟ yes. قيء. كمل قول انا مو قصدي قيء، انا قصدي شيء. من 7 سنين وصار يفكر. قيء. انا مو قصدي قيء، انا قصدي لما ندور على شغلة شو بنقول عنها؟ شيء. برافو. wow. لين. انا مو قصدي شيء، انا قصدي انا قصدي شيء على فكرة، بتعرف؟ مكدوس، قولي. شو طيب شيء؟ يلا. ما في شيء ببالي، قولي انت. okay، انا مو قصدي شيء او شيء، انا قصدي الاب لبناني. بي. بي. okay يا جماعة، اخر لفة، بما انه هدول الاثنين عم فاقعة معهم مسطلين. مع نفسك. المهم نقول اخر كلمة، جاهزين؟ yes. يلا. وين وصلتي؟ حبل. تغيير. حبل، حبل. حبل، يلا. حبل، يلا. حبل. انا مو قصدي حبل، انا قصدي الوصلات، شو بيقولوا لها؟ وصلت. في لها اسم ثاني. حبل. سلك. شكو حبل مع سلك مصطفى؟ شو؟ معكم 5 ثواني، اذا ما عرفتوا تنقصوا نقطة. شو؟ طب اشرحي. وصلات، شو بتقولوا للوصلات؟ وصلة. وصلت؟ إيه. حبل شو كلمة مثلها؟ كبل. كابل. كثير عقدتية. عن طب جد. يلا دورك. كابل. انا مو قصدي كبل. ايه بس قول. بتذكر انا الكلمة. معك 5 ثواني. انا مو قصدي انتقل الدور كبل. لريم. انا مو قصدي كبل. ما في، تأخرت. انا مو قصدي كبل، انا قصدي شخصين لما يرتبطوا شو بسموهم؟ couples. انا مو قصدي couple، انا قصدي 5 4. لا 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 لا. شو؟ اوش بدون صوت، اوش لعب بدون صوت. يلا okay. ثاني شيء بصوت واطي. ايه انا مو قصدي couple، انا قصدي الشيء اللي بناكله. قدر. حلو. انا دور. قدر. حلو. حلو. بتاكل قدر؟ حلو. شو يعني حلو؟ شيء حلو بناكله. ما في مليون شغله. شو الشيء القريب من كلمة couple؟ هو مو كتير قريب يعني. سبحان الله، وين بفهم غير على بعض. اطلع. اليوم اكلت وافل. وافل؟ انت مو قصدك وافل، انت قصدك المكان اللي لا انت المؤاخذة. لا انا قصدي وافل، انت شو قصدك؟ انا مو قصدي وافل، انا قصدي المكان اللي بنغ... جماعة okay بلاش هاي كتير مصطفى حلوة. يتطور يعني. وافل، انا مو قصدي وافل، انا قصدي المكان اللي بالصحراء اللي بنغرق فيه تدريجيا. وحل. oh my God. وحل. وافل وحل. شايف ايش عم تغش من هون؟ كلمات على نمط وافل. لا عن جد دورك، يلا. okay استنوا. وحل، يلا. وحل، انا مو قصدي وحل، انا قصدي الواحد لما يروح. رحل. انا مو قصدي رحل، انا قصدي الشيء اللي بنحطه على عيننا بال make up. concealer. شو عارف ال make up تبعكم؟ شيء باللغة العربية. كحل. ايوه. انا مو قصدي كحل، انا قصدي المكان اللي بنسوي فيه tan. بحر؟ إيه. شو دخل؟ شو؟ كحل بحر نفس الشيء. لازم اخر حرف مثل بعضه. لا والله. طبعا مصطفى ناجح باللغة العربية. انت شو كان؟ كحل؟ انا ما قصدي كحل، انا قصدي الشخص اللي بفوز بالمصارعه شو بيكون؟ بطل؟ ايه. شو؟ لا اخر شيء لام، اخر شيء لام. بس انه يفضل اخر حرف. مثلا اخر كلمة لام، كحل فضول، اخر شيء لام. لا بس انا نفس الشيء، نفس لك لازم انه الحركات نفس الشيء. كحل. كحل وبطل. okay يلا، انا كحل، انا ما قصدي كحل، انا قصدي المكان اللي بنتسوق فيه. سوق؟ شو؟ محل. محل. okay. انا مو قصدي محل، انا قصدي اجى الاكل. امر من اجى الاكل. الو. فرض على أجاوب. وحل. حرام. okay. كحل coming. يلا ليه؟ شو كانت الكلمة؟ coming، انا قصدي camel يعني جمل. okay روح افتح، خليني افكر انا شو كانت الكلمة؟ انا مو قصدي محل، انا قصدي هذيك اللعبة كنا نلعبها احنا وصغار. دحل. انا ما قصدي دحل، انا قصدي هذيك الحشرة اللي بتطير بالسما. دحل؟ okay يا جماعة نكمل. يلا لين وصلتي عندك، انا اخر كلمة قلتها شو؟ انا مو قصدي نحل. نحل، انا قصدي نحل. يلا دوري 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 مصطفى يلا نحل نحل. نحل؟ نحل. انا مو قصدي نحل، انا قصدي الشيء اللي بنشبكه بين التليفون والشاحن، وصل. طب ليش تقول؟ لا مش لانه صعب، لانه عليكم. لا بنفكر نحن okay عادي. يلا وصل يلا. دورك لين. وصل؟ ايه. صف حط رجلك على راسي كمان. يلا. لا لا لا. وصل وصل. انا مو قصدي وصل، انا قصدي هداك المقطع اللي بدمع عيوننا منه. بصل. انا مو قصدي بصل، انا قصدي لما تفرقت شغلتين عن بعض. اوه اقول؟ لا هو قسم بالله. لا الكلمة هي اول نفس شيء قول نفس شو الكلمة النمط. قالت انا بعدين. وصل القمر ما بصير. لا اشرحي له انت شو قلتي مرة طب ثانية. انت جاوب على جواب. شو قلتي انت؟ نسيت. ايه لما تفرق شغلتين عن بعض. فرق شغلتين عن بعض بالمغناطيس يعني. فصل. فصل. خلص خسرت ليه؟ فصل. خلص، اجى انا مو دوري. قصدي فصل. انا مو قصدي فصل، انا قصدي الصف اللي بكون فيه طلاب. فصل. نفسه شو؟ هلا خليني اسمع مرة انا ثانية. مو قصدي فصل، انا قصدي الشيء اللي بحطوه هون. مصل. فكرت دوري بقول مصل. مصل. كمل. ايه انا مو قصدي انا كده. مو قصدي مصل. شو قصدك؟ okay نكمل. okay مصل، انا مو قصدي مو مصل. قصدي. شو قصدك؟ مصل، انا مو قصدي مصل، انا قصدي الكلمة المصرية اللي بيحكوها المصريين لما شيء يصير. oh my God حلوة، دورك. شو؟ يلا. انا عرفت. حصل؟ اه. انا مو قصدي حصل، انا قصدي عارفة شايفتك وهي مضيئة اطلع. يلا. قصدي شو؟ انا مو قصدي حصل، انا قصدي ما خلص ما عندي شيء، كنسلوني. عن جد؟ ما في شيء ببالي. okay. خلص بطلت. دوري. شو كانت الكلمة؟ حصل. حصل. أنا ما قصدي حصل، أنا قصدي لما شخص يشيل الزرع من الأرض. حصد؟ okay انا حصد، انا مو قصدي حصد، انا قصدي الواحد لما توجع معدته شو بيسوي؟ ضرط. ولا شيء. لا ممكن بيهرب يعني، انا عارفه انه المشكلة أول شيء الكلمة غلط، ثاني شيء مو على النمط، ثالث شيء ما لها أي داعي. لا صح ضرط. طيب شو الكلمة؟ حصد. حصد ضرط. okay كنسلنا الفقرة يا جماعة، تصبحوا على خير، نراكم قريبا، bye bye.